بتعمل ايه يا نورهان؟ ضيفي. ببص المانجا الحلوه اللي مش بايظه، نظيفه نظيفه. يعني انت بتبص على ايه في المانجا بالظبط قبل ما على اللون؟ على اللون. اللون يبقى ايه؟ اللون الاحمر. اللون الاحمر. وبعدين؟ وبعد كده بنصها الاول بنشوف نظيفه ولا لا. كويس. وبعدين؟ وبعد كده بنصها. بصها منين بقى؟ من هنا. حلو قوي. انت بتشتري مانجا من قد ايه؟ كتير؟ بقالي سنه. سنه؟ تحب المانجا؟ طب تحب ايه نوع ايه في المانجا؟ الزبده. اشمعنى؟ كده عادي. حلوه؟ ولا العويسه؟ عادي. انت فرحانه وانت شغاله في المانجا؟ يعني انت موسم المانجا ده حلو بالنسبه لك؟ والله. انت منين؟ اسماعيليه؟ يعني في الموسم المانجا ده بقى في افراح والناس بتتجوز زي ها؟ والله يعني ده العيد بتاعكم. كل البنات بتيجي تشتغل هنا. بيشتغلوا في المزارع ومزارع كتير. لكن انت بتحب المانجا. والله وحافظه اغاني المانجا؟ مش حافظه. ها؟ حافظه ولا مش حافظه؟ مش حافظه. لا. بتشتغلي كام ساعه بقى؟ احنا بنشتغل من الساعه 8 ونمشي الساعه 2. الساعه 2 الظهر. بتيجي انت ونور مع بعض؟ انتوا من قريبين من بعض ومعاكوا بنات كتير. والله تيجوا على الجرار ولا بتيجوا بالعربيه؟ بالعربيه. بالعربيه؟ وعارفين انتوا جايين تشتغلوا في المانجا وتقطعوا المانجا وترصوها والكلام ده كله. وبتروحوا بعد كده مبسوطين معاكوا فلوس كتير. لا انت بتتكسفي صح؟ عادي. ها؟ عادي. طب قولي لي بقى انت بتحسي بالمانجا ايه يعني؟ مبسوطه بيها ايه يعني؟ شغلها حلو. المهم انها شغل حلو اصلا.